ليماج دو باز هي هادي، مشيت هزيتها لانه هذا فيشي بي ان جي اوتري ريزوليسيون، هزيتها لحتى الفوتوشوب حطيتها هنا كالك واحد، مشيت درت لي برودوي. اوكي انت بريباريتي لي تكستير ديالك وداكشي. اذا كونتور عندك بروبر، يعني ردوا بالكم صافو دير نتوما تخدموا هذا غتخدموه في فلوتوكاد اولا سكيتشوب اولا اونجستريو. قلت لكم بي دي اف دير ليستراتور فيريفي واش كونتور على الكونتور، واش عندهم ميم ايبيسور كذا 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 كذا. اذا شوف المسائل كيفاش دايره. تتبدا اول حاجه تتفكر في هاد لي فاصاد اللي عندك هنا، شي حاجه كبيره بدا بها هي الاولى، وغادي تبدا ديطاي في لي زوبجي صغار. ما تبداش تحط لي زوبجي صغار وانت باقي ما تيكون عندك طابلو، تتبدا تضرب الحاجه الكبيره. شنو هي مثلا تكون عندي في لاغي بلون غالب البلو، تنضرب البلو هو الاول باش حيت السما تنبدا ندخل في لوريزون، تنبدا ندير واش البحر واش شي واد ديز من هنا الشجيرات، داكشي الصغير غادي تيخرج. مي ديما الحاجه الكبيره هي اللي مشيت للبريدج. تنشوف قلب لا دائما تنشوف هادي بغيت الحيط ديالي بهذا الشكل، دير لي تكسير الاخرين خدمت عليهم بوحدهم. اذا ناخذ هذا الحيط هذا لا زيدها لحتى فوتوشوب ديما تنهزو اللوح غير باش نشوف واش لاطاي ديالي سيفيزون نخدم عليها في خطره واحده، واش خصني نعاود نديبليكيها باش يلاه نربح منها بزاف د الحوايج. اذا ملي غادي نديبليكيها تلقى فيها الكوبي رايت، يعني جو مون فو. انا الزا نديها الماكيت ديالي حطيتها هنا، ودائما تنقول لكم ديوها كالك اغيا بلون راه تيبين لكم لي كونتور وداكشي. لا شديتها بديت نديبليكي، لا ما يهمنيش داكشي ما متقونش كاين فيها الكونتور وداكشي اللي تري امبورطون. نتوما قلبوا على التكسير ديالكم تكون بروبر، لا الديبليكات ما تيبانش في هذاك الديفو تكون كبيره. انا عطاني دوكالك حيت درت الت كليكي غليسي، فوالا الت عاوتاني كليكي غليسي، غير الا بغيتي تزيد شيفت باش تحطها مقاده. مي انه فوتوشوب راه تيبان لك داك الغوبيراج فوالا، وزومي باش تشوف واش كاين شي فرق، واش نهبط بها شويه نقربها نعاود نرجع. اذا هادو كافيني. اذا هاد التروا كالك خصني فيزيونيهم، ما يبقاوش كالك واحد، ما يبقاش كل واحد بوحدو. سيليكسيونيهم كاملين شيفت سيليكسيونيو ثلاثه، سير لابواط دو ديالوج ديال الكالك وقول لي فيزيوني لي كالك تجمعوا في كالك واحد. اذا بغيت نحطها هنايا غنحاول ندير ترانسفورماسيون مانيال ايديسيون ترانسفورماسيون مانيال وغنبدا نديفورمي. ميهمنيش انايا ديك الساعه الا بغيتي دير لابيرس اذا خرجتها من هنا من هنايا بوطون دغوات دير بيرسبكتيف وحاول تجي عاوتاني الكوتي الاخر هنايا تكون كبيره. لا بوطون دغوات ترانسفورماسيون مانيال حاول تجيبها هنايا بوطون دغوات بيرسبكتيف اوكي. دابا بغيت تبان غير في هاد الفاصاد هذا، عندي هاد ليماج ترجع لها سيليكسيوني، عندي باكيت ماجيك خديت باكيت ماجيك. الا بغيت نزيد شوف كيلكو ديتاي بيكسل كونتي غليس 18 صافي كليكي هنايا نجي لهاد الكالك هذا نكليكي على اجوتي ان ماسك دو فيزيون بغيتها تبان ليا تماك. اذا اللي اون فاس معاها بطبيعه الحال غادي يكون هذا قد هذا. ديبليكي الكالك بوطون دغوات ديبليكي فوالا دير بونتي ترانسفورماسيون مانيال فوالا دير السيميتري ديالك اوريزونتال بوطون دغوات سيميتري اكس اوريزونتال ديبلاسي هنا تقريبا
زايد على هذا حد هادي عنده خرجه وهنايا ما كايناش. اذا باقي عندنا لو ماسك. المهم هو انه هذا الكادر هذا يكون مغطي ليا هاد لا زون هذا. اذا تنزومي تلقى حتى خصها مازال تكبر، تندير اوكي نصدعش راسي. غير هاد لو ماسك نحيدو، غنسيبريمي لو ماسك، سيبريمي لو ماسك، بانت لي التكستير كامله. نرجع الكالك لفوق، هو اللي عندي فيه الكونتور، هو اللي عندي فيه لا سيليكسيون. تناخذ باكيت ماجيك تنكليكي هنايا وتنعاود نكري لو ماسك لهاد الكالك اللي فيه التكستير ديالي، تنقول ليه كاين. اذا هذا مغطي وهذا مغطي. شوف انت شنو باغي دير الفوق شنو باغي دير لتحت. اوكي مشيتي خديتي جوجل او لا ما نصدعوش راسنا مع جوجل. عندي لي تكستير ونشوفو كيلكو تكستير اللي غادي نخدمو عليهم. مثلا زيت هادي حتى في فوتوشوب، menu sélection, tout sélectionne, édition, utiliser comme motif, sinon le duplicateur, utiliser comme motif. Ok, نرجع للماكيت ديالك. هادي ساليت منها بوم دبليو فيرمي، هادي ساليت منها فيرمي. لا جيت لهنايا غناخد لها كالك جديد، وهاد الكالك ندير فيه كولور، كولور بار ديفو، ومن احسن البلان. دير الغومبليساج، ايديسيون، غومبلير البلان. اوكي اذا هذا الا طفيت تلقى كالك بلان. تتكليكي عليه دو فوا، سير انكريستاسيون موتيف، وسير الموتيف ديالك الاخرانيه لي بريباريتي. تتبقى نتايا تنقولوا ليشال، يعني انت اللي تتنقص وتزيد في هاد ليشال ديالك، بغيتيها كبيره بغيتيها صغيره، سا ديبون على حساب. اذا غنخدم عليها في هاد لاطاي هذا ديال 30. اوكي اذا هاد التكستير هادي على خصني نرجعها كالك بيكسل باش نقدر نتحكم فيها، لانه هذا فيها ستيل دو كالك لانه ابليكي عليها موتيف، وهادي ما خصوش ما بغي نديفورمي ما ديفورماش ليا. على اذا خصني نبيكسيليزي هاد لو كالك هذا بوطون دغوات نقلب على بيكسيليزي لو ستيل دو كالك، انا فاهمو ستيل دو كالك. غنبغي ندير ترانسفورماسيون بقى هي هكا واخا نعيا ما نعوج فيها، خصو يكون كالك بيكسل. اذا انت نبيكسيليزي لو ستيل دو كالك. اذا هنا دابا ولات ايماج عاديه، ولات ايماج عاديه. دابا نعكسي في هذا اللي كان هنا وندير بونتي الكالك ديالي. ديك الساعه تنقول فين نحطها، كيفاش ندير لا بيرس. لا ونخرج هذا على برا، بوطون دغوات ترانسفورماسيون. لا عاوتاني بوطون دغوات بيرسبكتيف، وتبقى خارجه شويه هنايا، يعني بحال تمشي معاه اون باغاليل، يعني بحال غادي مع الكونتور اون باغاليل باش ما تبقاش مديفورميا. فوالا اوكي تنمشي للكالك اللي الفوق اللي فيه الكونتور، تناخذ باكيت ماجيك تنكليكي هنايا، تنعاود نرجع للكالك اللي تحت منه وتنكليكي على اجوتي ان ماسك دو فيزيون. اذا التكستير تاعي عندي ديجا، لا خصها تمشي ليا في هذا الحيط هذا وفي هذا وهذا. اوكي اذا ديجا عندي ليماج ديالي تلوحها في فوتوشوب بوم ا، يعني تو سيليكسيوني هي بوم ا، كوبي مشي عاوتاني الماكيت ديالي ونكولي بوم في كولي. اذا هادي نحطها هنايا ونخلي هادي من بعد، ندير الكوبي ديالها الت نخليها من بعد تنصايبها على هادي بوحدها. دابا خصني نصايبها على هادي. فوالا اذا
هادي فاس ماشي مشكل، خديتي لا سيليكسيون مشيتي لباكيت ماجيك كليكيتي هنا جيتي للكالكلي هنايا ودرتي اجوتي ان ماسك دو فيزيون لا بون موا تتشوف اللي مديبليكا. اذا درت العكس انا خدام على الاخرى سيبريمي حيت هادي بوحدها خصني نسيليكسيوني كالكلي تحت منها هو اللي محطوط هنا. مشيت لهنا باكيت ماجيك سيليكسيوني ونجي للكالك ديالي وناجوتي ان ماسك دو فيزيون لا عاوتاني خصني نديرها في هاد الكوتي. نقدر نديبليكي الكالك هو بوطون droite ديبليكي لو كالك اوكي ونجي نديبلاسي نحيد لي لو ماسك حيت ديبليكيت نسيبريمي لو ماسك لا. الا بغيتي تزيد لا بيرس عاوتاني بوطون droite بيرسبكتيف تبان في هاد النيفو هذا. اذا تنشوف انا تخي وتنشوف هذا يعني ديما نتبازا على اوكي. سير الكالك للفوق خذ منه لا سيليكسيون ديالك وجي لهنايا الكالك ديالك ودير اجوتي ان ماسك دو فيزيون. المهم خص يبان داك الاختلاف هذا اللي طافي. غندير بومتي عاوتاني ايديسيون ترانسفورماسيون مانيال ديفورمي يعني نحطها على اوكي وعاوتاني نرجع للكالك للفوق باكيت ماجيك كليكي جي هنايا لو ماسك. اذا بور لانستون تنابي في الحيوطه وهادي كل حاجه بوحدها علاه. اذا شتي بقى ليا كاين اللي يقول لك لا ما بغيتوش يكون هذا الكالك يكون باينه فيه داك التكستير بزاف اوكي طفي شعل سيليكسيوني هذا ضربو بواحد سوا تاخذ ليه كالك دو ريغلاج غتكثر عليك كالك دو ريغلاج. لافونتاج ديال كالك دو ريغلاج هو انك موديفيابل في اي لحظه موديفيابل. الا مشيتي ايماج ريغلاج ومشيتي تانتي ساتيراسيون راه تابليكي على الكالك ديريكسيون وغتنقص من الساتيراسيون على انولي. كاين اللي يقول لك ما بغيتش يعني هذا زيد بردو شويه خففو على سواء انك تنقص من لوباسيتي ديال الكالك حيت ديجا عندك البلون نافيابل ما تاثرش يعني غير ما تجيبش شي حاجه اخرى يعني من موراها سينو تولي تتبان اوكي. اذا كاين تيقول لك برد لي هذا ما يبقاش عندك لوباسيتي على كانوا في اللي كلهم موجودين سير لا تانتي ساتيراسيون دي ساتيري شويه بغيتي تبردو كاين عندك نيفو عندك كورب بون زد رجعتو عاوتاني ايماج ريغلاج نيفو. هاد النيفو هذا الا بغيت نقص من النوار تنشد هاد الكري هذا تندي عند لا زون ديال النوار باش نغلب هاد لابارتي ديال البلا لا. اذا نشوف فين كان الكري لا كبرت لابارتي ديال النوار شوف كيفاش تيولي مجهد كبرت لابارتي ديال البلون شوف كيفاش تيولي. اذا تنقص من داك لي في ديال دوك لي ديتاي بغيتو يكون خفيف ما يديرونجيش اوكي. لا ميم تكنيك مع هاد لي كالك كاملين واضح. بدنا نخليهم انا عاديين غير باش اذا بقات ليا الفوق شنو ممكن يكون الفوق تكون تانت عاديه شي حاجه. سير عاوتاني شوف من خديتي التكسير ديالك شوف الدوسي اللي تخدم عليه ارى لي هادي الزلوحه في فوتوشوب ما تيهمنيش لا دي جات مع هادي الا ما جاتش مع تيهمني هانتوما تعلموا تكنيك. اذا الزيته حطيتها عندي الماكيت لا. اذا مادام نحطها على هادو كاملين نقدر نديفورميها. اذا ها الكالك ديالها بونتي وبدا ديفورمي دير لا بيرس
مرة رجع للترانسفورماسيون مانيال ودير عاوتاني لابيرس. فوالا نقص من الديتاي ديالها، من لي كولور ديالها، ايماج، ريغلاج، تانتي ساتيراسيون، ونقص وزيد اكلارسيها شويه باش ما تبانش بيزار عليهم. وسير دابا الكالكلي الفوق باغيت ماجيك، سيليكسيوني لي هادي وجي لهنايا اجوتيها ماسك دو فيزيون. تنعاود ياك معايا راه تندير فيديو ماشي كامل تتسجل باش نشهدك بان راه ما تنعرفوا تتزابيو. اذا عندي بالكون، شوف نتايا شنو دير في البالكو ديالك، ولكن البالكو يلاه تتبان لي هاد لابارتي هادي واقفه، يعني الا بغيتي تمشي ميم تكسير اللي كاين عندك هنايا تعاود تابليكي على هاد لا زون هذا. عندك هنايا الشريجمات، شوف شنو البيزاج اللي باغي دير في لاغي بلان. لا سير خود شي في تكون زوينه، حلم شويه، تكون لاطاي كبيره. لا إن فوا تشارجها لك هنايا، حيت نتوما بارفوا ما تتردوش بالكم لهادي، خصها تشارجا تتكمل باش بوطون دغوات كوبي وسير فوتوشوب كولي، حيت سينو شتي كيفاش تبان هنا. بوطون دغوات كوبي ليماج، الا بغيتي تكارديها عندك ديك الساعه قول لي اونغوجيستري، نمشي للفوتوشوب وندير لي كولي. فين نكوليها؟ نمشي ندير الكالك هذا وندير بون في بون موا البيزاج تبارك الله عليه، بونتي لا وصغر افيك شيفت، نبين هداك الشلال شويه، نبين البحر ديالي شويه. الا كنت في العلو كبير غنهبط للسما، كنت غير لتحت غنبين. بغيتي تعطي بيزاج ديالك الخاطر كامل، مرحبا. اوكي اذا اش عندي هنايا؟ تترجع الكالكي الفوق طفي باش يبان لي داكشي مزيان. باغيت ماجيك 1 2 3 4 فوالا. رجع ليماج ديالك، اجوتي ان ماسك دو فيزيون. دابا لي كولور شاشين. اذا سيليكسيوني كاك ديالك، سير تانتي ساتيراسيون، ايماج، ريغلاج، تانت اي ساتيراسيون. هبط لي كولور باش ما ياثروش ليا، لا بيض ليا ليماج شويه باش نبردوها. ابخي تقدر تنقص شويه من لوباسيتي ولا شي حاجه، لانه اما احيانا تتقول ليه ديزاكتيفي ليا اونتر الكالك اي لو ماسك. الا ديزاكتيفيتي هذا وسيليكسيونيتي الكالك تقدر ديبلاسي، تقول لا باغي الديكور، باغي السما، باغي لتحت، باغي البحر. ولكن الا كانوا ماكتيفين راه تديبلاسا معاه حتى لو ماسك. اذا انت قلتي ليه بغيت هاد البيزاج يكون كيما هكا، لا صافي خذ هاد لابارتي هادي ودير الفيروياج، لانه لا هنايا تتحركوا لي دو بوم زاد. ملي تنديزاكتيفي تنسيليكسيوني كالك تتحرك غير الكالك. اوكي اذا قالك شنو دير هنايا لا ميم تكستير بوم دبليو هادي بوم ا سي، يعني ا تو سيليكسيوني، بوم سي كوبي. جيت الماكيت ديالي الثاني بوم في اللي عندي فورميها تيهمنيش، بوم تي
لا غندير اوكي تنطفيها تنشوف على شنو نخدم. اذا نخلط فيها دو في، هاد الفي بوم شنو اللي نسيت بوم دي، نسيت ما سيليكسيونيتش الكالك ديالي، غنخلط فيها هاد الجوج. كاين شي حوايج لي بوسيبل سي با. اذا جيت لهاد الكالك، جيت لهنايا درت ليه اجوتي ان ماسك دو فيزيون. اذا كالعاده خصني نبرد ليماج ديالي تانتي ساتيراسيون ايماج ريغلاج تانتي ساتيراسيون، تندي ساتوري و تنبرد شويه. اوكي اذا نمشي لكم ليطاب ديريكتومون ديال لومبراج. اذا انت تجي لهاد الكالك هذا تتقول غادي ناتاكي هادي وهادي، اذا تنسيليكسيوني هاد لا زون وهاد لا زون، تناخد كالك جديد تندير ليه برودوي، تناخد بانسو تندير بوطون دروات يكون فلو يكون لا طاي كبير. لا اذا باش ندير لا طاي كبير تندير كونترول الت. بالنسبه للماك، بالنسبه للويندوز تديرو الت بوطون دروات وتتجر اوريزونتال. فوالا اذا شنو هو الكولور ديالي اللي غادي ناخذ؟ نمشي ناخذ شي تانت من هنا. فوالا تنجي نضرب كذلك اذا الكالك ديالي عارف اشنا هو فيه. شويه بشويه بغيتي تبقى خدام على ميم كالك، رجع عاوتاني لنا بوم دي، حيد لا سيليكسيون، خد باكيت ماجيك سيليكسيوني هاد لا زون، سيليكسيوني هاد لا زون، حيت متباعدين. هداكشي علاش انا تناخذهم بليدو في خطره واحده، حيت متباعدين. ما من غادي نوصل لهاد البلايص هادو خاصني ناخذ غير بوحده بوحده. جيت لهنايا مشيت للبانسو او بديت عاوتاني اذا كاين الضوء، داكشي علاش خليت لي مياه غناه. لا خفيف وبارفوا خصك تضطر تنقص من لاطاي ديال البانسو انا تيولي كبير بزاف. اذا هاد لاتانت هادي باقا جاياني كلير بزاف، نحاول صومبغيها شويه. لا بوم دي. اذا الا بغيت نكاردي لا ترونسبارونس لانه لما نطفي لي كالك كاملين شوف كيفاش جاياني لا سيليكسيون. اذا انت تكون سيليكسيوني الكالك ديالك، سواء انك لا بغيتي تفونسيها ديريكتومون سير ايماج ريغلاج نيفو. عندك شرطه واحده، علاش؟ لانه ما باينش فيه الكولور بزاف، خفيف داكشي، يعني زيد صومبري. هاد النيفو ممكن تصومبري. لا انا لا اختاريت كولور وجيت édition remplir couleur de premier plan mais conserver les zones transparents. علاش؟ لانه عندي لا ترونسبارونس ودرت اوكي. اذا وديك الساعه يبقى لي انا ننقص من لوباسيتي ديال الكالك. لا بحال مشيو ولا بلون في لي زون اللي فيهم لا لي زون اللي ما متوشينش هذوك ترونسبارون ترونسبارون ولي زون اللي فيهم لا الكولور هو هذا اللي صومبري. دار فيهم الكري هو اللي هما صامغي ولكن عمرو بالبلون من التحت. نو نو سي با سا. انتي كيفاش داير كاين لا ترونسبارونس هنا، حيت شديت بانسو تنضرب غير هاد لابارتي هادي اللي درتي رونبلي اون بلون اي كونسيرفي لي زون. تيتوشي لك غير لي زون اللي فيهم بيكسل. كونسيرفي لي زون ترونسبارون صافو دير اللي ما فيهش البيكسل ما تيتوشيش. اذا شنو كان عندنا شنو تنديرو، شنو كان عندنا شنو تنديرو، تتبقى لي زيماج اللي تقلب عليهم واش غاديين في لا ميم في ديالي، لا ميم في ديالي. عندنا عقوبه اخرى يعني قاعد تشيرشي هادشي علاش نقول لكم بريباريو لي زيماج ديالكم من ديبار وشوفوا واش بوسيبل موجودين ولا ما موجودينش.
وتقدر تزابي حاجه مع حاجه. مشيتي حلمتي في 3 دي ولا حلمتي في لوطوكاد ولا ارشيكاد تكون قاد به عندك هذوك لي زيليمون. تا هما تنقلبوا عليهم ماشي تنجيو نلقاهم. ارشيكاد ما فيش بزاف. نو دابا الا كنتو خدامين على ارشيكاد حاول تسامبليفي المسائل ديالك باش تقول بانه هاد ليليمون ما نحتاجو راه نلقاه، هاد ليليمون ما نحتاجو راه نلقاه. اما بغيت هكا تمشي تبغي تقلب عليه ما تلقاهش. نردوا بالكم لهاد. اذا ما تبقى يعني خديت لا سيليكسيون ديالي باغيت ماجيك هنايا، رجعت ميم ستيل دوكالك بانسو بي، تنصغر لاطاي ديال لا فورم ديالي فوالا، تنضرب، تنقدر ندير شيفت لا، نجي عاوتاني بوم دي سيليكسيوني، نرجع نكالكلي الفوق، خد باغيت ماجيك نجي هنايا، اولا بوم دي نمشي مع لا ميم ستيل بانسو هادي ماشي مشكل لا فوق هاك شيفت، حيت كل ما دخلتي راه تيبان فوالا بوم زاد يعني عن بعد. بوم دي يعني تندي سيليكسيوني ترجع للكالكل او نو، حيت خدمت على هاد الكالك هذا. انا نشوف شنو مازال رجع سي بيان. خصني نسيليكسيوني هاد الكالك، نضرب هاد لابارتي وهنا بوان شيفت بوان لا، عاوتاني بوم دي سيليكسيوني، رجع الكالكلي فوق، خد باغيت ماجيك سيليكسيوني هاد لا زون، رجع الكالكلي تحت، خد بانسو، ضرب غير هاد لابارتي لي الفوق شويه هنا وهنا خفيف بزاف فوالا. بوم دي نجي لهاد لابارتي لي هنا، سير عاوتاني كالكلي الفوق، خد باغيت ماجيك سيليكسيوني هاد لا زون هاد لا زون هاد لا زون لا، رجع للكالك ديالك، خد بانسو كبر شويه وزيد سومبري بوان بوان لا بوم دي باش تبين الفرق. حنا درناهم كالك واحد هادو قبيله، ولكن باش تبين الفرق هذا سومبري لانه عاطي للظهر الضوء، وهذا لا تتشاف يقدر يتوشي الضوء لا. وتبقى لكم خديت عاوتاني بريدج، مشيت قلبت على ميتال، فتحتو في فوتوشوب سيليكسيوني تو و فلاش بوم دي هز جر ديريكتومون بوم دي باش ما نبقاش نديبليكي فيها راه محتاج الميطال الكادر ديال الشرجم ديالي. اوكي تنطفي الكالك نمشي الكالكلي فوق باغيت ماجيك 1 و 2 ومحتاجو تا هنايا، احيانا تضطر انك تزومي بزاف دون سيبور تحت وتتبقى عقوبة ديال لا سيليكسيون ملي تيكونوا الحوايج صغار بزاف.
فوالا صافي. رجع خد ليا اكتيفي هاد الكالك، اكتيفيه و اجوتي ان ماسك دو فيزيون. فوالا تكون كل حاجه حطيتيها. باغي تبردو نيفو، سيليكسيوني كالك ديالك، ايماج، ريغلاج، نيفو. صافي مبغيتش النوار يكون بزاف، راه تنزيد الكري عند النوار. بغيت العكس نصومبغي بزاف باش يبان، فوالا تنعاود نفونسي داك تندير اوكي مع باش نبينو الفرق. لا بور موا هو كادر صغير داكشي ما يحتاجش شي اومبراج ولا شي. تبقاو لكم لي زيليمون اخرين اللي خصكم تبداو تحطو. قلب على الفي مزيانه وحط، قلب على الفي مزيانه. مشيت مثلا الانترنت درت تابلو بانتور، لا عندي هذا فاس ولا هذا خصو يكون كبار. لا بوطون دروات كوبي ليماج، مشيت للفوتوشوب نوفو. الا درتي نوفو غتعطيك بريس بابي الاولى. بريس بابي هي ديك كوبي، تمشي ديريكتومون للميموار ديال بريس بابي. قول لي اوكي حي دير كولي بون في انا هو تحط عندي. دابا خد لاسو بوليغونال، اونكادري الطابلو ديالك. عندي الطابلو بحال هكا، خديت الكوبي ديالو ايديسيون كوبي، مشيت للماكيت ديالي. اذا درت بون في كولي، زيتو حطيتو هنا بونتي. لا اذا تيبان لي واحد الديكالاج هنايا شويه، بوطون دغوات طورزيون. لا حاول نقاد هادي الاولى، ندير اوكي، نعاود نقاد هادي تاهي اوكي. بعدا كي يكون مقاد هادي بونتي عاوتاني بوطون دغوات. غنمشي دابا بيرس بوطون دغوات ترانسفورماسيون مانيال، نقص من لاطاي ديالو وعا باش واحد الغوطاسيون. لا سو يكون هنا دغوات، عا باش نقص من لاطاي. لا اذا بيرس تكون خفيفه شويه. هي العبار ديالك هو هاد لابارتي اللي الفوق، ولكن حنا تنكملو بعينينا. ديما نحطها هنايا، حاول يعني سيمتري بحال هكا. فوالا. تقريبا وديما ديك طورزيون تا هي تساعدك، يعني تحرك غير شي بوان. صافي عاد رجعو هنايا، حطو في النيفو، قولي ترانسفورماسيون مانيال افيك شيفت تقدر تصغرو شويه. اوكي لا بغيتي تزيد شي امبراج باش تكاموفلي هاد لابارتي اللي هنايا، كليكي دو فوا وقول لي اون با بورتي وشوف لا ديريكسيون ديالها. اون با بورتي عطيني 75، وبالنسبه لاطاي يكون صغير شويه، وديستانس لا 6 غروسي باش يجي نت قاصح شويه. صافي ندير اوكي بور موا باش تبان هذاك لومبراج من هنا ومن هنا. يا غدا اي حاجه خديتيها عندك ترانسفورماسيون ممكن تكاموفلي بها شويه، تشوف لا بيرسبكتيف ديالك. اوكي دابا
زدنا ان موبل. ان موبل. مشيت بدا مثلا بادي حليتها فوتوشوب. قبيله كنت خدمت مع استاذي الا كانت عندكم ايماج، يعني انا حيدت فيرويت الكالك. عندك البلون واضح كلارينيت، خد كوم ماجيك على التوليرونس ديالك شحال غادي يدخل في البلون، ولكن انت ايتيدي ليماج ديالك واش كاين هاد ليليمون مثلا هنايا، واش الريسك الا زدت التوليرونس يدخل ليا لهنا، حيت بيض بيض يعني باساج صغير يقدر يدخل منه. داكشي علاش التوليرونس كل ما تتنقص منها تتليميتي. لا الا حبستك شي حاجه خفيفه حبس. اذا نكليكي هنا ما توشاش ليا هاد لازون بوم زاد زدت التوليرونس غيمشي توجي كليكيت. ردوا بالكم على التوليرونس، تيستي ليماج ديالك واش تيبان لك فرق خفيف نقص من التوليرونس هبطها. اوكي بور موا اذا التوليرونس هبطتها تقريبا 5 ولا 4 ولا كليكيت هنا في البلان. شو هنايا بوم زاد نقول لي زيد حتى 7 كليكي هنا قادو لي. اذا ما فيها باس واحد يكبر يزومي ويشوف. جيت لهادو كليك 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 كليك. هادي وكاو ما جاتكمش ايماج بي ان جي ولا، جيت لهنايا جريت هاد ليماج حطيتها هنا بومتي ترانسفورماسيون مانيال طبيعة الحال افيك شيفت اوكي. اذا هذاك الكونتور في الاخر راه طفيو، ولكن كاين شي حوايج باقيين تتمشي بور لانستون خليه هكايا نشوفو كيفاش نعالجو، حيت ليبيسور ديال الكونتور هو اللي باقي فيد. حنا اللي تناخدو لا زون اللي اذا عندي هادي تتشوف بلاص الكارت. فين غادي ممكن تلقى لومبراج. شديت كل واحد ديبليكيت عطيتو كولور ابلا وفلوتيتو من هاد الجهه هادي. كيفاش ديبليكيت الكالك او لا غير ريكيبيريت لا سيليكسيون، سي با لا بين ديبليكي، ريكيبيري غير لا سيليكسيون بوم تنكليكي على الفينيت ديال الكالك. نو بوم تتكليكي على هاد الفينيات بوم دي. اذا ها انت ما عطيني والو، عطاك ها سيليكسيوني، ولكن ينفع ندير بوم خرج مع واحد لا سيليكسيون. يعني الا جيت لهنا ما يعطينيش لا سيليكسيون، ملي الا جيت للفينيات يعطيني لا سيليكسيون. صافي دابا انت كليكي هنا تيقول لك راه تريكيبيري لا سيليكسيون ديال لوبجي ديالك. ناخذ كالك سيليكسيونيت كالك لي اون با، خديت كالك جديد عطيت هاد الكولور. اذا نطفي هذا شنو تيوقع؟ اذا هاد لابارتي اللي الفوق سي با لا بين، فوالا. مي هاد لابارتي اللي لتحت هي اللي تري امبورطون. عاوتاني هنايا سي با لا بين، كاع اللي واقفين هاد الجهه. مي اللي لتحت وي، اللي لتحت وي، يعني واحد تيكون يفهم لومبراج ديالو فين باغي يكون، فين ما باغيش يكون، فين هادي فين هادي فين هادي. واحد اخر ترسم ديريكسيون متجه ديالو، فوالا. اذا غادي نقص، نرجع لوتيل سيليكسيون ريكتانغولار، نقول لي نقص لي لا سيليكسيون، نقص لي هاد لابارتي كلها ما محتاجش لها. هاد لابارتي ما محتاجش لها، محتاجها لتحت. وممكن زومي عاوتاني ناخد نقول لي نقص ليا هذا حد واقف ما محتاجش لها، لأنه رقيق. اوكي بوم دي
يعني بوم زاد نخليهم. ندير الغومبليساج ايديسيون غومبلير كولور دو بروميير بلان كونسيرفي لي زون ترونسبار ماني ما ندير بها هو كله ترونسبار باقي فيد اذا تنحيدها ندير اوكي عطاني بوم دي حيد لا سيليكسيون فوالا نفلوتيوه ودير لو فلو ديريكسيونيل شويه دير فيلتر فلو غوسيان شوف شحال لا عا باش فلو ديريكسيونيل فلو ديريكسيونيل بغيتو الاتجاه انت شوف الضو جيك من هنا جيك من هنا ولا جيك سونطري جي سونطري نخليه هكا جاي في اتجاه نمشي في اتجاه جاي في اتجاه نمشي في اتجاه اوكي انا نديرو انكليني واحد شويه هكا شحال غادي تزيد في لا ديستونس ديالك فوالا غبر من زدتو درنا شي حاجه قليله صافي ندير هكا ندير لي برودوي ناكتيفي كالكلي فوق هو تحت منه بغيت نزيد اكثر ندير بوم جي يعني نكلوني الكالك ديك الساعه ناخذ لا غوم ونبدا نمسح شي بلايص اللي ما بغيتش يبان فيها اوكي لي تري امبورطون عندي انايا هو هاد لابارتي هادي مع هادو رقاق اللي ممكن تمسحهم اذا تندير كيف هكا هادو بجوجهم دابا نفيزيونيهم سير لا بواط دو ديالوغ ديالك فيزيوني افيك كالك انفيريور اذا من نطفي تنشعل تناخد لا غوم قبيله خدمنا على لا غوم ماجيك دابا لا غوم عاديه بوطون دروات فلو لا تاي شوف لا بارتي اللي مديرونجياك حاول يعني من هنايا تنمسح صغر لا فورم ديالك حاجه اللي واقفه بزاف سيتو اذا ملي تنطفي هاد لومبر تنحطو تتحس بانه راه كاين اختلاف اوكي من بعد حياتو هاد اذا تفكر البلايص اللي بقاو خاويين فكر انك تاخذ واحد كالك جديد ديرو لاغي بلان فوالا وهاد لاتانت هادي هي اللي بغيت تبان عليهم كاملين فوالا ايديسيون غومبلير دير كولور دو بروميير بلان اوكي اذا شتي الفرق حيدت الكونتور ولكن كاموفليت بواحد الكولور حتى فهاد القناة هادو تيديرونجيش لان انت تنطفي الكالك تنشعلو اوكي سينو باش نبين لكم اكثر غنحاول نيكلارسي شويه ايماج ريغلاج نيفو فوالا واضح على الكري اذا لابيرسي شكي كان موديف دا ما تيديرونجينيش تندير اوكي علاش لانه ما خاصش هاد الكونتور يبقى ماكتيفي ليا صافي خدمت به حيدت باش داكشي يبان شويه غيال بلا ما ديرونجيني كل حاجه ما ديرونجينيش واضح تنستوبي l'enregistrement